السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في قناة معلومات. حبيت برك نشكر فريق كلاود اسانسير اللي سمح لي باش ننشر هذا الفيديو. هذا الفيديو عبارة عن درس أكاديمي، يعني مش معلومات للترفيه. هو عبارة عن مدخل لتعلم المصاعد والتفصيل، وباش نتعمقوا أكثر. باقي الدروس راح تكون مع الوقت إن شاء الله في الأيام القادمة إن شاء الله. وإذا الإخوة العرب حابين يتعلموا هذا المجال وما فهموش اللهجة الجزائرية، راح تكون فيديوهات القادمة باللغة العربية إن شاء الله. وسامحوني على الصوت، كنت شوي مريض. بارك الله فيكم. اولا نبداو بليستوار تاع لي زاسونسور. في العصور الوسطى كانوا يخدموا بالروافع. الروافع هذه كانت بدائية، كانوا بالحطب، و السيستم هذا كان مبازي على لا فورس مسكولار، وكانوا يخدموا ثاني بلابولي بزاف، كانوا يستعملوا لي زانيمو لي زيسكلاف. والله كانوا يستعملوا الماء كيكون يمشي في الواد بار اكزومبل، يستفادوا منه ميكانيكمون. من بعد في اوائل القرن 18 ولاو يستعملوا لي ماشين فابور. مي هاد لي ماشين كانوا يستعملوهم في ليمين، يستعملوهم في ليمين بزاف، يهزوا بهم. مي العباد ما كانوش يطلعوا فيهم باسكو كانوا يخافوا لا تطيح بهم. كانوا المهم حتى جا العالم هذا اسمه اوتيس إليشا، وهو عالم امريكي. في عام 1853 خدم اول اسانسير اللي كيما رانا نشوفوا فيه الان. هو اللي اخترع الباراشوت تاع الاسانسير، بيان سير موش الباراشوت اللي نشوفوهم يلبسوهم تاع البارا دوك اللي يحضروا من الطيارات. الباراشوت هذا سيستم ميكانيك يحكم لاسانسير كي يطيح، كي يتقطعوا الخيوط والله يلاشي الفرا والله. الباراشوت هذا يحكم لاسانسير. من ثم ولاو الناس ما يخافوش من لاسانسير، ولاو يستعملوه في لي زوتيل، في الديار، اكسيتيرا. من بعد كي مات اوتيس، ولادو هما اللي حكموا الشركة تاعو وسموها اوتيس براذر، وتطورت الشركة هذه ولات اليوم أكبر شركة في العالم. لي ديفيرون تيب داسانسور كاين 3 تيب: لي زاسانسور اتري، لي زاسانسور MRL وهي اختصار للكلمة الإنجليزية ماشين رومليس اللي تعني سون لوكال ماشينري، وكاين لي زاسانسور هيدروليك. لاسانسير هيدروليك كيما راه يبان من اسمه يمشي بالزيت وفيران. مي لي زاسانسير اتراكسيون نلقاو فيهم موتور يطلع ويهبط لا كابين بلي كابل بيان سور، ونلقاو معاه كونتر بوا باش يعاون الموتور. دوك الفرق بين لاسانسير اتري ولا مارال يكون في السال ماشين. اتري فيه سال ماشين، و امارال ما فيهش سال ماشين. لا كورس تاع لاسانسير هيدروليك تكون ليميتي. لا كورس هي لاوتور ولا الديبلاسمون تاع لا كابين من الفوق حتى لتحت. دونك قلنا لا كورس تكون ليميتي، تكون فيها اونتر 15 et 18 متر، دونك واحد 5 à 6 étages ماكسيموم. لافونتاج تاع لاسانسير هيدروليك انه ساهل للمونتاج.
مي البروبليم اللي فيه يكونسومي لينيرجي بزاف، و الكورون دو ديماراج تكون طالعة، و بيان سور لا فيتاس دو ديبلاسمون بارابور لاسانسور الكتريك تكون ناقصة. سي بور سا لي قليل وين نلقاو اسانسور هيدروليك. في الفورماسيون هذه راح نبازيو على لي زاسانسور اتراكسيون، جينيرالمون نسميوها لي زاسانسور الكتريك، باسكو ليدروليك كيما قلنا ما نلقاوهش بزاف، سورتو في الجزائر قليل، و اصلا الدومين هذا جديد عندنا. بريميرمون قبل ما نبداو في لا ديسكريبسيون تاع لاسانسور الكتريك نزيدو نوضحو لا ديفيرونس اونتر ان اسانسور اتري اي ان اسانسور MRL. اتري قلنا فيه صال ماشين، دونك الموتور يكون فيه في صال ماشين، دونك كي نكونو داخل لاكان منشوفوش الموتور، و لاكان هي البير اللي يمشي داخلها لاسانسور. MRL الموتور يكون داخل لاكان كيما رانا نشوفوه في هاد لاسانسور. كونستيتيسيون دان اسانسور، كيما قلنا ماناش راح نهضرو على لاسانسور هيدروليك، راح نهضرو على لاسانسور الكتريك، و راح نشوفو اللي فيه صال ماشين، يعني موش لامارال، باش نديطايو خير. مالغري تتبدل لا مارك تاع لاسانسور، ولا تتبدل لا كاباسيتي تاعو، ولا يتبدلو لي زيتاج، ولا توجور نلقاو فيه لي كومبوزون سويفون. بريميرمون اون ماشينري، صال ماشين هذه واش نلقاو فيها؟ نلقاو فيها ماشين دو تراكسيون، يكون فيها سيستم دو فريناج، موتور، بولي، اكسيتيرا. نلقاو لارموار اللي فيها تكون لا كوموند و سيليكسيون دي زيتاج. نلقاو ليميتير دو فيتاس، هذا من بعد نديطايو فيه خير. جينيرالمون من بعد نمدو الديتاي تاع كلش ونعرفو كل حاجة واش تخدم. واش يهمني درك اني نعرف لي كومبوزون تاع لاسانسور، باش من بعد ان شاء الله كي نشرحوهم نعرفو وين جايين ابيبري. و نلقاو ثاني بيان سور طابلو اللي نجيبو منو الكورون، و كاين حوايج مش راح يطلعو يهبطو لاسانسور، مي سي اوبليغاتوار، كيما ليكليراج، كيما الفونتيلاسيون، اكسيتيرا. دوزيامون لاكان، كيما قلنا هي ليسباس دو ديبلاسمون تاع لا كابين و الكونتر بوا. نبداو بلا كابين، من الداخل نلقاو بانو دو كوموند، و نلقاو ثاني لا ليزون فونيك. لا ليزون فونيك مالوريزمون بزاف ما يديروهاش. على كوتي تاع لابورت كابين نلقاو لي فوتو سيلول و ديتيكتور دوبستاكل، بيان سور باش اونكا كاينه حاجه تجيني لي بورت يعاودو يتحلو. من تحت نلقاو شاسبيي، نلقاو ديتيكتور دو بوا. من لي كوتي نلقاو الجيد كابين، نلقاو الباراشوت. من الفوق كاين لي كابل دو سسبونسيون، كاين لوبيراتور، و نلقاو بوات دانسبيكسيون. بوات دانسبيكسيون هذه يركب فيها البوندونتيف. بوندونتيف هو كوردون سوبل يجي من لارموار حتى لا كابين، كيما رانا نشوفو يجي من الفوق يهبط شوي ويعاود يطلع حتى البوات دانسبيكسيون من الفوق، و كي ديبلاسي لا كابين يديبلاسي معاه، يجيب معاه ليكليراج تاع لا كابين، يجيب معاه لا كوموند، يعني لا كونيكسيون بين لا كابين و لارموار تكون بالبوندونتيف هذا. في لاكان ثاني نلقاو الكونتر بوا. الكونتر بوا و لا كابين سون ريليي بار دي كابل يعقبو على لابولي تاع التراي الفوق في الصال ماشين. الكونتر بوا هذا داروه باش يعاون الموتور، باش الموتور ميكونسوميش لينيرجي بزاف. كي تطلع لا كابين هو يهبط، و كي تهبط هو يطلع. درك كيفاش نحسبو لو بوا تاعو؟
عندي لو بوا تاع لا كابين فيد نسميوها بي كابين. عندي لا شارج ماكسيمال ادميسيبل نسميوها بي شارج، واللي هي لا شارج ماكسيمال تاع لي بيرسون اللي يقدر يهزهم لاسانسور. دونك لو كونتر بوا ايت ايغال بي كابين بلس بي شارج ديفيزي بار دو. هذي كيفاش نحسبو الكونتر بوا. الكونتر بوا هذا ستان كادر ميتاليك، من الفوق عنده دي ترافيرس باش نفيكسيو فيهم لي كابل دو سسبونسيون، وداخلو نحطو غاز اون بيطون ارمي ولا اون فونت. فلاغان ثاني نلقاو دي زامورتيسور، نلقاو لي بورت بيان سور، كاين لي بورت اوتوماتيك وكاين لي بورت باتونت، هادي على حساب لي كليون واش حاب يركب. وعلى برا نلقاو لي بوطون دابيل. جينيرالمون هادو هما لي كومبوزون دان اسانسور. لا سيكوريتي دون لي اسانسور. في لي ديرنيير زاني لاسانسور طور بزاف، دونك لي زاكسيدون لي يصراو فيه مبقاوش كيما وقت فات. مي لا بليبار دي زاكسيدون تكون لا فوت في الانجينيور ولا في التكنيسيان لي مونطا لاسانسور ولا دارلو لونترتيان تاعو. يجي يخدم زرب زرب من بعد يسلك ويروح. سبحان الله. دونك اللي حاب يدخل في الدومين هذا لازم يدير في بالو باللي راهي مسؤولية وما لازمش يلعب بحياة الناس. نروحو نشوفو لي ريسك اللي قادرين يصراو. من بين لي زاكسيدون اللي يصراو لاري تاع لا كابين متكونش نيفو مع ليطاج. بارفوا اللي يكون داخل وما يتولاش يتعكل ويطيح. هو صح ميبانش ريسك كبير، مي فوجاس قادرة دير ديغا. كي نجيو لي فيو بيان سور كيما نعرفو هما ثقال في المشي، دونك كاين بورسونتاج كبير باش يسكر عليهم الباب، ولا سكر الباب على عجوز كبيرة بار اكزومبل هنا يولي ريسك. هنا ثاني تكنيسيان هو اللي يدير ريكلاج تاع لا فيتاس و لا فورس تاع الموتور اللي يسكر البيبان. لاسانسير قادر يحبس في اي لحظة، والمشكل الكبير لا كان يحبس بين دو زيتاج. شاك اسانسير عنده اون بياس دو ميتال يسموها شاس بيي ولا غارد بيي. لا طول هذه تركب تحت لاسانسير من الكوتي تاع لابورت كابين، باش لوكيبون كي يسي باش يهبط يتركز على لا طول هذه. دونك تكنيسيان ما لازمش ينساها. دي فوا نلقاو اسانسير ما عندوش لابورت كابين، وكيما هادو نلقاوهم بوكو بليس في تاع الترك، وهذا يكون فيه ريسك كي يتعمر لاسانسير تما يطلعوا فيه بزاف. والله كيما لو كا هادي تاع فام دو ميناج ومعها شاريو هذا لا كان قاس في الحيط ولا قاس في لابورت باليير ولاسانسير يمشي قادر يدير مشكل. ايماجيني واحد خدام يكون مروح روطار نهار الخميس، وبقى غير هو في الشركة هذيك، وكان هابط في لاسانسير وما كانش هز معاه تليفون. لا كان حبس بيه لاسانسير هنا يكون مشكل كبير. لاسيرور تاع البيبان ثاني قادرة دير ديغا، وهذه اللي يستهزوا فيها بزاف لي تكنيسيان. لازم لا بورت باليير ما يتحلش حتى توصل لا كابين، باسكو قادر واحد ما يتولاش يكون حاط باللي لا كابين راهي ثم يدخل ديريكت، وهنا قادر يموت فاسيلمون. كاين لاسانسير اللي نلقاوه في وسط لي زيسكاليي، جينيرالمون في الديار القدم. هادو شايعين بزاف في باري في فرنسا، وهادو كون ما يديروا لهمش غرياج ولا زجاج تاع بروتيكسيون قادرين يديروا بروبليم، سورتو مع الولاد صغار.
Généralement, كاين دي normes pour assurer la sécurité des personnes. لازم كل انجينيور ولا تكنيسيان يكون يعرفهم. كاين 74 ريسك، مي اللي يهمونا بزاف واللي لازم نعرفوهم كاين 17 ريسك. اللي يحب يشوفهم كامل يروح للانترنت يلقاهم، والله يروح للسيت تاع لا سوسيتي اوروبيان داسانسور يلقاهم ثم كامل. ايماجيني راك راكب في اسانسور، تو دان كو تقطعو لي كابل وطاح بيك. توجور تجينا ليدي تاع كون نطيحو جوست قبل ما يقيس لاسانسور في الارض حنا نصوتيو. شوفو مع بعض الاكسبيريونس هادي. Les ascenseurs sont conçus pour ne pas tomber, mais Adam sait comment désactiver les systèmes de sécurité. D'abord, le freinage d'urgence. Quand ces boules tournent trop vite, lorsque l'ascenseur tombe, elles se redressent et actionnent les deux freins. Si on les démonte, les freins ne fonctionnent plus, c'est ça? Tu as compris. Plus simple encore. Je crois avoir désactivé le mécanisme en retirant la goupille. Bon, c'est bien. Mais tout n'est pas encore résolu. Si le démonter. On coupe le câble. Attention! C'est plus lourd qu'on imagine. Il ne reste que les câbles du treuil. Une fois la cabine descendue jusqu'au sous-sol, question de sécurité, Adam va les saboter, eux aussi. C'est un système de largage de charge destiné aux effets spéciaux. Je le fixe à cette grosse manille. Une fois en haut, on tire sur la goupille et la cabine tombe. Après avoir manipulé ces câbles, vous ne pouvez pas savoir comme j'aimerais toucher la chemise de Jamie. Je veux la toucher, la salir. Parfait. Tu peux mettre le contact, Jamie. D'accord. Le système de largage est fixé et il tient. Magnifique. On sort la vedette de sa loge. Ça promet d'être la plus terrible épreuve de la vie déjà mouvementée de Buster. Il va faire une chute de 9 étages, assis sur une échasse sauteuse. Rassure-toi, tu ne sentiras rien. Adam fait descendre un câble dans la cage. C'est lui qui déclenchera l'éjection de Buster dès que la cabine arrivera à 2 mètres du sol. Ça me semble parfait. Bon, tout est en place. L'équipe est prête. Elle a fabriqué une immense échasse et transformé un ascenseur conçu pour être sûr en un piège mortel. Maintenant que Buster s'élève vers les sommets de la gloire, il est impossible de faire machine arrière. Là-haut, Adam semble satisfait. On va faire tomber un ascenseur. Quel bonheur. Ça durera quelques secondes. Il y aura un énorme boom. Fabuleux. Buster va être grillé. Mais il est là pour ça. Le moment de vérité. Est-ce que Buster peut résister s'il saute à la dernière seconde à une chute de près de 30 mètres? Jamie et toute l'équipe sont au sous-sol. Adam est resté là-haut pour déclencher la chute. Terrorisé et complètement excité. Bon, on y va. Prêt à lâcher dans 5, 4, 3, 2... Oh mon Dieu! Ma tête est partie en arrière. C'était violent. C'était tellement rapide. C'est comme cet énorme souffle. Oh non!
L'échasse sauteuse de Buster a parfaitement fonctionné, mais l'a-t-elle sauvé? Il n'a plus de tête. On a un bras. Je crois que Buster n'a jamais autant souffert de toute sa vie. Il doit maintenant être soulagé et espérer qu'on lui remettra la tête à l'endroit. Avant de toucher le fond de la cage, la cabine et Buster ont atteint une vitesse de 85 km/h. Buster a fait un saut de 1 mètre par seconde, soit 3 km/h. Assez pour toucher le plafond, mais il a tout de même atteint le sol à 82 km/h. Je ne sais pas si on pourra le remonter. Scotty peut le faire. On a ce qu'il faut pour ça. Buster s'en remettra. Mais s'il a fini en morceaux, alors... Hélas, Buster n'a pas eu cette chance. Vous savez, même si votre poids est infime par rapport à celui de l'ascenseur, vous dégringolez avec lui à 85 km/h. Alors, à moins que vous puissiez faire un bond de 85 km/h, vous êtes mort. On a fait tout ce qu'on pouvait. Je crois que ce mythe est complètement bidon. Oui, mais on s'est bien amusé. Malheureusement pour Buster, on doit admettre que ce mythe est décidément bidon. كيما على بالنا ناس بزاف تستعمل لاسونسير. في الميريكان وحدها كاين تقريبا 1,000,000 اسانسير. كل اسانسير يستعملو 20,000 شخص في العام. دونك مادام رانا نستعملوه بزاف لازم نديرو الاحتياطات تاع كلش. دونك واش لازم نديرو الا كان طاح بينا لاسانسير؟ كيما شفنا ليدي تاع نصوتيو في لا ديرنيير سكوند هذه مش حل. كاين دراسة قامت بها جامعة MIT تقول pour maximiser vos chances de survie لازم تتكا في النص تاع لا كابين، ومليحة الا كان درتي يديك تحت راسك. دونك لازم تريزيستي ليدي اللي تقول ابقى واقف والله صوتي في لا ديرنيير سكوند، باسكو هنا كيما يقول المثل تاعنا راح تموت واقف. بصح قبل ما تخمم باللي راح تموت لازم يكون على بالك بلي لاكسيدون هذه صرات مرة في التاريخ. في الامريكان في عام 1945 طيارة من نوع B-25 خبطت في غراتسيال ثم باش طاح لاسانسير، وإيريزمون كان فيه مرة واحدة. بصح المرة هذه منعت، لاه قالوا بلي كي تقطعوا لي كابل وتخبلوا ولاو كوما روسور. بصح سيرار وين يصراو لي زاكسيدون، ولا بليبار دي زاكسيدون يكونوا بسبة البيبان، وكثر من نص لي فيكتيم يكونوا من لي تكنيسيان ولا لي زانجينيور. كاينه احصائيه تقول باللي في الموند كامل كاين 27 قتيل في العام بسبة لاسانسير، و او ميم طون كي ثاني نعرفوا باللي كاين 18 مليار استعمال تاع لاسانسير، دونك يولي عندنا بورسونتاج تاع تسرى موت بسبة لاسانسير 0.000000015%، يعني قل ب60 مرة بنسبة احتمال الموت في الدروج، وقل من 178 مرة من نسبة أنك تتقاس في اسكالاتور. دونك l'ascenseur est le moyen de transport le plus sûr. بسم الله الرحمن الرحيم. لاغان. باش نسهلو الاكسبليكاسيون راح نديو ان اكزامبل تاع كات اري، يعني الريتشوسي و 3 زيطاج. كيما رانا نشوفو هذه لاغان، هذه الصال ماشين تكون في لاطيراس، وهذو لي نيفو اللي عندنا. قبل ما نمونطيو لاسانسير لو كليون لازم يبني لاغان، و لي ديمونسيون تاعها يكونوا على حساب لا شارج تاع لاسانسير. الا كان لو كليون هذا حاب يركب اسانسير كبير يبني غان كبيره، ولا كان اسانسير صغير يبني غان صغيره. واللي يهمني بزاف في لاغان سي لا بروفوندور ولا لارجور. دونك لو كليون باش يبني لاغان
لازم يسقسي ان ارشيتكت ولا يسقسي ان انجينيور داسونسور. درك لي ديمونسيون دو غان ستاندار كيما رانا نشوفو فيهم. عندنا لا شارج بالكيلوغرام، عندنا لارجور تاع لا غان بالمليمتر، وعندنا البروفوندور غان بالمليمتر ثاني. كي نجيو لا شارج عندنا من 225 كيلو حتى ل 2500 كيلو. درك لا كاباسيتي تاع لاسانسور سوا نقولو بلا شارج سوا بلي نومبر دي بيرسون. نهزو لو بوا تاع الشخص واحد، المعدل تاعو 75 كيلو، دونك كيعود عندنا اسانسور تاع 225 كيلو، نقولو هاد لاسانسور تاع 3 بيرسون. ولا كانت لا شارج باغ اكزومبل 300 كيلو، نقولو هاد لاسانسور تاع 4 بيرسون. 450 كيلو نقولو 6 بيرسون اكسيتيرا. يعني شاك فوا تكون لا شارج ديفيزي بار 75 نلقاو لو نومبر دي بيرسون. لا لارجور و لا بروفوندور اللي رانا نشوفو فيهم هنا هادو سي لو مينيموم. يعني لوجيكمون لو كليون كي يبني لا غان مش راح يبنيها اكزاكتومون على الديمونسيون هادو. دونك قبل ما يكوموندي لاسانسور لازم يروح تكنيسيان يهز الرولفي د غان. كيف نهزو الرولفي د غان؟ لازم في شاك ايطاج نقيسو لا لارجور و لا بروفوندور تاع لا غان، و دو بريفيرونس نقيسو بالديستومتر باش تكون لا بريسيزيون مليحة. ليه نقيسو في شاك ايطاج؟ باسكو البنية جينيرالمون تكون عوجة، غير لا كان اسانسور اوتو بورتون. واللي ما يعرفش هاد لاسانسور هو ان سيستيم لا ستركتور تاعو تكون اوتو بورتونت. يعني لا كابين سو ديبلاس à l'intérieur d'un pylône métallique ومش كان ماسوني. وقتاش نديرو هاد لاسانسور؟ كي نكونو خلصنا البنية باغ اكزومبل وما درناش بلاصة لاسانسور. يعني جينيرالمون يكون على برا، يكون باغ اكزومبل ان اسانسور بانوراميك ولا فيرمي، يعني لي بانو تاعو يكونوا بزجاج ولا بالحطب ولا بي في سي ولا اكسيتيرا. نرجعو لاسانسور تاعنا. دونك كي نقيسو لي زيطاج كامل نديو لا فالور صغيرة خلاص. باغ اكزومبل في لو بروميي ايطاج لقينا لا لارجور 2 متر 35. في الدوزيام ايطاج لقينا بوتر، دونك لا لارجور تنقص. لقينا باغ اكزومبل 2 متر 30. وفي التروازيام ايطاج لقينا 2 متر 25. دونك لا لارجور تاع لا غان اللي نكتبوها لوزين هي 2.25 يعني صغيرة خلاص. و لا بروفوندور ثاني نديو لا فالور صغيرة. و بيان سور نقيسو لا كورس من فوق حتى لتحت. رولفي د غان ثاني نقيسو فيه لا كوفات ولا نسميوها لا فوس. لا كوفات لازم تكون بالبيطون ارمي. لا كوفات هذه جينيرالمون تكون في لا غان ماسوني ومتكونش في لاسانسور اوتو بورتون. العمق تاعها جينيرالمون يكون 1 متر 20، ما لازمش تدخل الماء، و بيان سور توجور تكون ناشفة سوا من الماء سوا من الزيت سوا اكسيتيرا. في لا كوفات هذه اللي نفيكسيو لي زامورتيسور تاع لا كابين و الكونتر بوا. كاين البارتي هذه في لاكان نسميوها لاوتور سودال، باش كي يكون تكنيسيان فوق لا كابين توجور يكون عنده اسباس كي يطلع لاسانسور.